وهذا من فضل الله، ويجب أن نشكر الله وأن نحافظ على هذه النعمة وأن نحرص عليها وألا نمتن بها على أحد. إياكم أن تمتنوا على أحد أو تمدحوا أنفسكم نحن العقيدة، نحن أهل العقيدة. حتى لو كنت أهل العقيدة لا تقول نحن أهل العقيدة. علم الناس العقيدة حتى يعرفوا أنكم أهل العقيدة بالتعليم والخلق والتواضع. أما الانتفاخ ونحن نعلم ونحن نصنع، هذا ما يقوله إنسان من أهل العلم الذي ينبغي أن يكون متواضعا. لا نكون شبيهين بالأعراب الذين جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا يا محمد، جاءوا إليه في آخر عهد الرسالة أيام الوفود، يا محمد نحن خير من أصحابك، أصحابه اللي جاهدوا معه في بدر وأحد والذين آمنوا فيهم، هؤلاء قاتلوك ونحن جئنا نسلم لم نقاتلك. فأنزل الله قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. ثم قال في آخر الآيات يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. علام الغيوب. تخبر الناس أنك صاحب عقيدة؟ لا يا أخي، أخبرهم بخلقك، بعلمك، بتبليغك، بتواضعك. وإلا فالعقيدة ليس لها مكان، ليس لها وطن محدد ولا عالم محدد ولا أسرة محددة. هذا الدين هو رسالة الله عز وجل للعالمين جميعا. ولهذا هذه المدرسة، مدرسة الإمام، تأثرت بها مدارس أخرى في العالم الإسلامي، في المغرب والهند، والحمد لله.